السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. ان شاء الله اليوم غنهضروا في هاد لا فيديو على لي فيغور دو ستيل اللي كيتحطوا 100% في لي زيكزامان ريجيونال بالنسبه للدراري كيقراو في بروميير اني بكالوريا. الوغ غنبداو باللي فيغور دانالوجي. لي فيغور دانالوجي عندنا فيهم ثلاثه ديال الانواع. كاين عندنا لا كومباريزون، عندنا لا ميتافور اي لا بيرسونيفيكاسيون. الوغ تنبداو بلا كومباريزون. شنو هي هاد لا كومباريزون؟ هي مقارنه، يعني كنقارنوا واحد الشيء بحاجه واحده اخرى. انت نفترضوا انك قريتي الجمله وما فهمتيش اصلا المعنى ديال الجمله. اول حاجه غتلاحظها هي ديك كوم. الوغ اون فوا تشوف كوم عرف لا كومباريزون. داكوغ، عرف فيغور دو لا كومباريزون. نعطيكم ان اكزامبل كاين في لا بواط ميرفي. هي متيقارنوا اسمين يعني كيقولوا ان اسمين ايبال كوم اون روز، يعني كيشبهوها بواحد الشيء. داكوغ. نعطيكم ان اكزامبل اخر. هنا كيقولوا لا فواتور اي موان رابيد كو لو تران. داكوغ، يعني هنا عندنا كنقارنوا لا فواتور بلو تران. كاين هنا موان كو ولا كتلقى بلوس كو. اون فوا تلقى موان كو ولا تلقى كوم عرفها لا كومباريزون. داكوغ. غندوزو لا دوزيام فيغور دانالوجي هي لا ميتافور. لا ميتافور راه بحال لا كومباريزون، ولكن شنو هو الفرق؟ غير هنا كيقارنوا اولا كيشبهوا مي ما كيديروش كوم. داكوغ. باغ اكزومبل هنا قلنا اسمان يبال كوم اون روز، مي هنا قلنا اسمان اي اون روز. هنا اي اون روز ما كايناش كوم. اون فوا ما تلقاش كوم عرفها لا ميتافور. داكوغ. هذه لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين هاد الجوج. باش تميز ما بين لا ميتافور وما بين لا كومباريزون هي كوم. تلقى كوم لا كومباريزون ما لقيتيش كوم ولقيتي يعني واحد الحاجه كيشكروا فيها ولا كيوصفوا فيها ولا شي حاجه عرفها لا ميتافور. داكوغ. ندوزو لا troisième figure, c'est la personnification. Voilà, la personnification. شنو كنقصدو هنا بلا لا بيرسونيفيكاسيون؟ لا بيرسونيفيكاسيون هي كنعطيو واحد الشيء اللي هو انساني لشيء اللي هو جماد. بحال مثلا الشمس، كنقولوا مثلا راه الشمس كتبكي، اولا الشمس كتضحك، ولا الشمس فوالا. داكوغ. ولا كنقولوا مثلا لي زاربر بلور، لي بلانت سوري. لي زاربر يعني الاشجار كتبكي، ولا لي بلانت سوري كتضحك. يعني كنعطيو صفه انسان لشيء جماد. هذه هي لا بيرسونيفيكاسيون. هاد لي فيغور دانالوجي اللي هي لا كومباريزون، لا ميتافور اي لا بيرسونيفيكاسيون كيحطوهم بزاف في لي زيكزامان ريجيونال. بوركوا؟ باسكو كيكونوا ساهلين ومفهومين. حقاش في لي زيكزامان ريجيونال كيحاولوا يحطوا شي حاجه اللي هي يقدر يجاوب عليها كلشي. نديرو نعاود نشرح لكم هادشي. لا كومباريزون اون فوا تلقى كوم ولا موان كو ولا بلوس كو راها لا كومباريزون. باش كنميزو لا كومباريزون ولا ميتافور، هنا في لا ميتافور ما كنلقاوش كوم. داكوغ، ما كنلقاوش كوم. اسمان اي اون روز، احمد اي ان لوان. داكوغ. هنا كنقولوا احمد اي كوم لوان، هنا كنقولوا احمد اي ان لوان. شفتوا لا ديفيرونس؟ باش تعرفوا لا ميتافور ولا كومباريزون. شحال من واحد ما كيعرفش لا ميتافور، كتكون ساهله. لا بيرسونيفيكاسيون كنعطيو صفه انسان لشيء جماد. لي زاربر بلور، لي بلانت سوري. العربيه يعني بحال تنقولوا الشمس كتضحك، مثلا شجره ميته. داكوغ. الوغ هادو هما لي فيغور دانالوجي.
غندوزو دابا لي فيغور ديال لاتونياسيون. الوغ تبعوا معايا في لي فيغور اتونياسيون كيتحطوا غالبا واحد جوج بزاف، هما لوفيميزم ولا ليلوت. شنو كنقصدوا باللوفيميزم؟ لوفيميزم هو التخفيف، يعني مثلا وقعات ان اكسيدونت الاخ ديالك، ولا مثلا وقعات شي حاجه اللي خايبه اللي غادي تقدر الا سمعها واحد طرف اخر تقدر توقع شي حاجه، يعني تا هو تقدر تجي مثلا يعني واحد صدمه. انت ما غاديش تجي غادي تقول ليه راه فلان وقع ليه، غتحاول انك تخفف منها. داكوغ، هذا هو اللي كيتقصد به لوفيميزم، هو التخفيف. اما لا ليلوت هنا هو يعني بحال كنبغيو نقولوا شويه وكنقصدوا بزاف. داكوغ، بحال مثلا ان اكزامبل اني با موش الي بيل. سي سا، هذه هي لا ليلوت، يعني قول القليل ونقصد به الكثير. et voilà. Maintenant les figures d'insistance اللي عندنا فيه l'hyperbole, l'anaphore, la répétition et la gradation. D'accord? هادو هما لي فيغور دانسيستانس اللي حتى هما ساهلين وكيتحطوا. الا حط لك واحد من لي فيغور دانالوجي يقدر يحط لك واحد من لي فيغور دانسيستانس. الا حط لك لا كومباريزون حط لك لي بيربول. لا كومباريزون لي بيربول كيتحطوا بزاف. عندك لي بيربول، لا ميتافور، لا كومباريزون، هادو كيركزوا عليهم. لا كومباريزون اي لا ميتافور اي لي بيربول. غندوزو نشرحو كل وحده على حده. لي بيربول، شنو هي هاد لي بيربول؟ هي المبالغه في الشيء. داكوغ، كيبقى مثلا شي واحد يشكر في راسو، ولا كيبقى مثلا شي واحد يقول شي حوايج اللي زايدين على الامر. سي سا لي بيربول. ان اكزامبل اللي معروف بزاف هو كنجي مثلا تجي مثلا جيعان عند ماما كتقول ماما فيا موت ديال الجوع، غادي نموت من الجوع. واش بصح غادي تموت من الجوع؟ لا غير كتبالغ في الامر باش تفهمك ماماك انك جيعان. alors je meurs de faim. la deuxième figure اللي هي l'anaphore. voilà. هنا l'anaphore عندنا l'anaphore وعندنا لا ريبيتيسيون. هاد جوج اللي ديما كيكون هنا فيهم اون بياج، وغالبا كيديروهم باش يديروا للدراري نيت اون بياج. كاينه l'anaphore. l'anaphore كما كتلاحظوا معايا هنا في هاد ليكزامبل كنقول مثلا جو مارش، جو بونس، جو مانج اكسيتيرا. داكوغ، هنا شنو كنلاحظوا يعني هاد جو كتعاود، يعني وكتعاود في لو ديبي ديال لا فراز. داكوغ، انا اون فراز فيرغول فراز فيرغول فراز. داكوغ، في شاك فراز كتعاودينا في لو ديبي ديالها جو. مي هنا كنلاحظوا ماشي في لو ديبي ديال لا فراز كتعاودينا الكلمه ديال غري. داكوغ، عندنا لا تير ايتي غري، لو بلي ايتي غري، لو سيل ايتي غري، يعني كاينه غير في لا فان. المهم يعني لامبورطون هو ما كايناش في الاول. فاش كتلاحظوها انها كتعاود شي كلمه وانها في الاول ديال لا فراز، هذه لا نافور. مي لا ما كانتش في الاول سي لا ريبيتيسيون. هذا هو الفرق. باردون. الوغ هاد الفرق اللي ما بين هاد جوج ديال لي فيغور ديال دانسيستانس اللي هما لانافور لا ريبيتيسيون كيحطوا غالبا يا اما لانافور يا اما لا ريبيتيسيون. بوركوا؟ حقاش الدري ديما كيتلف ما بيناتهم. نتوما باش تميزوا ان لانافور تكون اون مو جينيرال باش ما نخصصش كيتعاود في لو بروميير يعني ديال لا فراز، في البدايه في لو دوبي ديال لا فراز. مي لا ريبيتيسيون ما كيتعاودش هنا في الاول. داكوغ، كتلقاو في الوسط في الاخر ديال لا فراز. غندوزو ان اوتر فيغور هو لا غراداسيون. شنو لا غراداسيون؟ لا غراداسيون هو تدرج، يعني مثلا كنبغي نقول شي حاجه كنقولها تدرجا، ما كنقولهاش من الاخر. فهمتم جايه تدرج.
باغ اكزومبل كنمشي كنقول je me meurs, je suis mort, je suis entré. يعني انا عيان، انا ميت، انا في القبر. داكوغ. Et voilà maintenant غندوزو لي فيغور دوبوزيسيون. هاد لي فيغور دوبوزيسيون كاين عندنا فيه لانتيتيز، لانتيفراز et l'oxymore. D'accord? L'antithèse. Alors, c'est quoi l'antithèse? L'antithèse هي كتلقى واحد la phrase. Par exemple, autrefois, j'étais libre, maintenant je suis captif. Alors, إلا لاحظتوا عندنا هنا autrefois الضد ديالها maintenant. libre الضد ديالها captif. يعني l'antithèse هي واحد لا فراز كنلقاو ما بين فراز، يعني حقاش باش كنميزو لا فراز هي بواحد الفيرغول. يعني في لا فراز الاولى ولا فراز اللي ما بينها فيرغول، اللي اون فراز كاينه فيرغول، فراز وحده اخرى، يعني هاد الكلمه مع هاد الكلمه مضادين. داكوغ. اي فوالا ليبر اي كابتيف مضادين، يعني الكلمات اللي لا فراز كاينين في لا فراز الاولى مضادين مع الكلمات اللي في لا فراز الثانيه. سي لانتيتيز. داكوغ. يعني كاينه اوتر فوا ضد ديالها مانتونو، ليبر ضد ديالها هي كابتيف. اون فوا تلقى بحال هاد ليكزامبل سي لانتيتيز. لانتي فراز شنو هو هاد لانتي فراز؟ هي واحد لا فورميلاسيون اورال. داكوغ. كتكتب باش تيكسبريمي لينا واحد لو كونترير ديال واحد الفكر كيتقال. داكوغ. يعني كتبغي تعبر على واحد الجمله بالعكس المفهوم ديالها. مثال بالعربيه نعطيكم ان اكزامبل او نغاب. يعني بحال مثلا كنقولوا كيجي شي تلميذ ما مخرجش التمارين ديالو، كيقول لي الاستاذ فين هما التمارين ديالك؟ تيقول لي ما خرجتهمش. تيقول لي فوالا انت هو اللي مطور كاع، انت هو المزيان، انت هو الذكي، انت هو هذا. فوالا صفقوا عليه. داكوغ. هذه اصلا كتسمى لي غوني، سي السخريه. اي فوالا لوكسيمور سي لا حتى هو في واحد شويه من لانتيتيز. داكوغ. حتى هو فيه واحد شويه من لانتيتيز، هو كيقلب على الضد. ما هنا ما كتكونش واحد الفيرغول عاد نقلبوا على ضروري تكون فيرغول ونشوفوا الضد ديالها في لا دوزيام فراز. نو، هنا كتكون فراز وحده والكلمه الاولى الضد ديالها الكلمه اللي موراها. داكوغ. اون سولاي اوبسكوريتي، الشمس مظلمه. داكوغ. اي فوالا. هنا نكونوا تقريبا سالينا لي فيغور اللي كيتحطوا 100% في ليكزامان ريجيونال. لا كومباريزو كتحط بزاف، لا ميتافور، فوالا ليبربول، كيحطوا لك هاد البياج ديال لانافور مع لا ريبيتيسيون. كيحطوا لانتيتيز كتكون ساهله، كي بزاف ديال الدراري كتجيهم ساهله. داكوغ. لانتيفراز وي سي فاسيل مي كتفهم بالمعنى اكثر من انها كتفهم من النظر، حقاش المعنى كيبغي شويه الفوكابولير، كيبغي الدري يكون شويه فاهم الفرنسيه. اما مثلا بحال مثلا لا كومباريزون اون فوا تشوفكم كتعرفها، لونتي فراز باردون لا ميتافور اون فوا كما كتلقاش كتلقى انه كيشبهوا كاينه غير اي كتعرفها لا ميتافور. اي فوالا هنا ليبربول كتعرف ان كاين شويه المبالغه. لانافور لا ريبيتيسيون، لانافور كتميز انها كتعاود الكلمه في الاول ديال لا فراز، هنا ماشي في الاول، هذه هي لا ريبيتيسيون. لا غراداسيون كتم غادي التدرج في الكلام. اي فوالا لانتيتيز كيكون ضد ديال الكلمات ما بين لي فراز. لوكسيمور حتى هو سي تري فاسيل، سي تري فاسيل، سهل بزاف. اون فوا تلقى فراز فيها الكلمه كالضد ديالها الكلمه اللي حداها، سي لوكسيمور. اي فوالا سي لي فيغور اللي كيتحطوا 100% في ليكزامان ريجيونال. يعني الا شديتي هادو سير انك مضامن جوج ديال النقيطات ديالك في ليكزامان ريجيونال، وان شاء الله بالتوفيق الجميع. شكرا.